ثانيا انا دوك طالع للجبل، ماذا بكم تكالموا قيعانكم اليومين هذو، ما نسمع الزب والو، ما نسمع ذبانه، ما نسمعش ذبانه تدور في ال Rap DZ، parce que راني هبط منكم بالواحد. اما بالنسبة للفوبيا، اعيد واكرر، السيد راه جابد على الراب، السيد صاحبي وحبيبي وملح وصافيه كيما ما تقدرش t'imaginer، وداير معاه المليحه كيما ما تقدرش t'imaginer، و impossible نضرو يا لو كان بتخشى، ماشي كتيم، impossible نضرو يا لو كان في ظهرو ما كاش لي يهضر عليه. السلام عليكم وما ادراك ما في وجهه، راك فاهم، في ظهرو تسمى ما كاش لي يهضر عليه معايا، parce que هذاك الانسان دار معايا المليحه. اما انت ريح تنبح، وراه جاي شو راه جاي قلوايه، راك فاهم. ها الراب تاع الزبي، ياكو حابين نعاود نولي مقود، ها هيا دوك تشوف.